صباح النور زميلي هارون، صباح الخير زميل السيد رفيق متخصص في عالم الطيران الافتراضي. السلام عليكم مشاهدينا الكرام أينما كنتم، وأهلا بكم إلى فقرة عالم الطيران، والتي سنخصصها اليوم للحديث عن الطيران الافتراضي والتقنيات والتطبيقات الجديدة التي تستعمل في ذلك. لكن قبل ذلك لا بأس أن نعرج على المبادرة التي قامت بها الشركة الوطنية للنقل الجوي التصلي، والتي سمحت لبعض الزملاء في المهنة للتقرب من العمال في الشركة بمطار هوري بومدين ومركز صيانة الطائرات الخاص بالشركة. هذه الزيارة التي سمحت للزملاء لتبادل الآراء وطرح أسئلتهم على الطيارين والمسؤولين في الشركة. Au test psychotechnique. Ok? Donc, pour votre question, la réponse est oui. Un pilote à Tassili Airlines ne peut en aucun cas être considéré pour ce poste s'il ne détient pas un baccalauréat, série scientifique, mathématique ou technique. يوميا احنا عندنا اجتماع ان بريفينغ كل صباح على الساعة 8:30. في البريفينغ هذا ندرسوا البرنامج تاع الامس، ونشوفوا كيفاش لي فول سو سون ديرولي، ونشوفوا البروغرام تاع اليومي و لي زيكيباج بروغرامي لي زافيون تكنيكمون سيل سون بري. اي لو مود اوردر تاعنا هو لا سيكوريتي، لا كاليتي دو سيرفيس اي لا بونكتواليتي. هاوليك البرنامج اللي ندرسوه كل صباح على 8:30 مع الطاقم التابع للتصلي للطائرة. يجد العديد من هواة الطيران أنفسهم أمام عائق تحقيق حلمهم في قيادة طائرة، إلا أن وجود تطبيقات لمحاكية الطائرات ساهم لبعض منهم في تحقيق أحلامهم. المزيد في التقرير التالي. لطالما استهوى عالم الطيران الكثير من الشباب، إلا أن تحقيق حلم قيادة الطائرة كان عائقا للكثير منهم. اليوم مع تواجد معدات إلكترونية وتطبيقات جديدة تتيح الفرصة للهواة لولوج هذا العالم. En virtuel, on a des pilotes qui connectent sur le réseau. On évite les abordages entre ces aéronefs et ces avions, soit au sol, soit en l'air. On facilite leur navigation, on donne par exemple des routes, des niveaux de vol, week-end en tant que pilote. Et nous, on est en mode ATC, contrôleur aérien. Pour démarrer l'avion, on va le faire. Pour ce premier tuto, on va le faire automatiquement. C'est-à-dire tout simplement cliquer sur cette ligne de le nom de votre appareil et cliquer sur Autostart. Voilà, votre avion est maintenant démarré. برامج خاصة على الانترنت تساهم في تلقين التعليمات الأولى في تقنيات الإقلاع والهبوط على المدرجات بتتبع الفيديوهات على اليوتيوب وبنقرات بسيطة. On va commencer à accélérer quand on passera au-dessus de 30. Enfin, vous commencerez à avoir une variation quand on passera au-dessus des véritablement 30. On va décoller quand notre vitesse va atteindre une petite barre verte qui va nous indiquer quelle est notre vitesse idéale pour décoller. مثل هذه التطبيقات التي تمكن الهواة من تمثيل كل الأعطاب التقنية التي يمكن أن تحدث للطائرة في السماء أو على الأرض. نعود إلى ضيفي الكريم السيد رفيق بن فطوم، مرحبا بك مرة أخرى في قناة النهار. رفيق، أنت متخصص في عالم الطيران الافتراضي. بداية، ما هو المحاكي؟ سي كوا ان سيمولاتور؟ السيمولاتور يعني محاكي الطيران هو يقوم بمحاكاة الطائرة الحقيقية، يعني مع لي لوجيسيال اللي خرجوا actuellement on peut faire une simulation d'un avion complet. Si on fait un démarrage d'un avion sur un simulateur, on le fait de la même manière sur un vrai avion. Donc quand démarrer l'avion sur un simulateur, la checklist appliquée et tout. دونك يمشي بنفس الطريقه في يعني سي لا ميم شوز مع يعني ان كوكبيت ريال تاع كوكبيت فيرتوال ماتنون سي باغي كوم ان كوكبيت ريال. تري بيان. سي رفيق، انتم عندكم جمعيه هكذا؟ الجمعيه تم اعتماد الجمعيه مازال اكطوالمون عندنا تي سوسي مع لو لوكال، مازال ما لقينا لوكال باش نقوموا بالنشاطات تاعنا ونستعملوا الماتريال تاعنا. سي لو سيل سوسي اكطوالمون et ensuite on va démarrer في النشاط. طيب رفيق، يعني هل عندكم دورات تعريفيه تكوينيه لربما الشباب الهواة لهذا العالم، خاصه سيمولاتور
كما قلت انت سي لا سيمولاسيون دان كوكبيت ريال ودي فول ريال يعني. اكزاكتومون دونك قمنا بعده دورات من ضمنها في المدرسه متعدده التقنيه تاع الحراش واليونيفرسيتي دو باتنا اي لو سونتر دو سي ار تي دو شراغا وين يعني on a fait la simulation d'un vol complet. On a montré comment faire démarrer l'avion, comment suivre la trajectoire, donc la navigation, etc. تري بيان رفيق يعني انتم ربما بهذه الدورات التكوينيه ربما حتمدوا امل لبعض الشباب الطموح اللي كان حلمه انه يوم من الايام يقود طائره ولا حتى يعني راكم تجلبوا بعض الفئات الصغيره ربما احنا سورتو لي زالجيريان ملي كنا صغار نحبوا نكونوا طيارين في المستقبل. هذا هو الهدف تاع لاسوسياسيون تاع الجمعيه تاعنا دونك سي يعني نخلوا لو باسيوني يعيش لو ريف ديالو دونك يعيش الحلم نتاعو. Donc parmi nous, il y a des professionnels aussi, il n'y a pas que des passionnés. On va revenir sur les professionnels رفيق. لو نحكيو برك رفيق على لي تيب دو سيمولاتور اللي كاين هنا. On voit كاين دي سيمولاتور اون جويستيك لا مان دي غاز ونشوفوا ان سيمولاتور تاع ان سيسنا. Oui, donc il y a des composants. Le cockpit virtuel, نقدروا نخرجوه كامل en composants هكذا. On peut monter chez nous un cockpit réel pour simuler. دونك نقدروا نخرجوا المقصوره الطائره تاع بوينغ في المنزل طيب لو كان نفهموا فقط رفيق من فضلك نفهموا برك المشاهدين الكرام سي كوا ما دي غاز سي كوا ان مونش سي كوا ان جويستيك سي كوا وعلاش هذا ولا هكذا يعني لي مانيت ولا هي كل طائره عندها لي انسترومون تاعها سي با باغي ليربوس اون لو بيلوت افيك ان جويستيك اي يا لي بوينغ كون بيلوت افيك ان يوك دونك سي سا لا ديفيرونس انتر بصح هي ماشي كما نقولوا حنا ماشي ديفيرونس كبيره اللي تشكل خطر. سي با ديفيرونس يديروا سي لا ميم فونكسيون سوف كو سي لو فورما سي ديفيرون هذا ما. تري بيان بور لي باسيوني فقط رفيق اسكو هاد الماتيريال يتباع هنا اون الجيري؟ كاين اون بارتي اللي تباع كاين اون بارتي اللي رانا نامبورتيوها ني با ديسپونيبل يعني ما كاش ماهمش امبورتيوها كيما لو يوك هذايا ننشروه فيا انترنت ونامبورتيوه. دونك سي سا حنا ماذا بينا لو كان لي انسترومون هذوما يكونوا على ديسبوزيسيون تاع لي باسيوني هنا في الجزائر هكذا باش كل واحد يقدر يحقق الحلم تاعو يعني مام يدير سيمولاسيون. تري بيان بصح رفيق اسكو يعني تلقاو دي ديفيكولتي كي تجيبوهم لي طرونج؟ Exactement. Bon, déjà le prix est un peu cher. En plus de ça, à la douane, il faut payer des taxes, etc. Donc, ومن الناحيه الامنيه يعني ما فيهش اشكال رفيق لانه كيشوفوك ان دواني سوا ديزون ما في حتى اشكال كيما فوتنا دوما سي بور ان لوجيسيال سي با بور ان افيون ريال دونك سي جوست بور ان سيمولاتور ماشي طائره حقيقيه يعني ما في حتى مشكل. لكن خلينا نقولوا رفيق نمدوا معلومه للمشاهد الكريم انه ان سيمولاتور هو من بين الاساسيات تاع تكوين الطيار. اكزاكتومون الطيار اللي راه يعمل حاليا راه فات في مرحله التكوين تاعو على سيمولاتور دونك وحاليا ما كاش طيار ما عندوش لو سيمولاتور في المنزل تاعو دونك سي بور سونتريني سي بور غاردي لا مان اكسيتيرا. تري بيان يعني هل هناك دورات قريبه حتى حديروها رفيق؟ حاليا كاينه دوره ان شاء الله راهي يعني انا نناقشوا فيها ان شاء الله باش يعطونا يعني واش لازم ولا دات باش نروحوا. تري بيان رفيق نولوا على لي بروفيسيونيل اللي هضرنا عليهم منذ قليل يعني اسكو كاين دي زاديرون يعني في الجمعيه تاعكم دي بروفيسيونيل دي بيلوت دي زي تي سي يعني دي كونترولور ايريان؟ كاين نسبه كبيره يعني سي دي اللي كانوا كاين اللي كانوا في الميدان الطيران يعني سي دي روتريتي اللي راهم معنا يعني ماذا بهم يبارطاجيو لو سافوار فير تاعهم وكاين دي بيلوت يعني اللي رانا معاهم رانا نتعلموا معاهم دونك سي سا لو بوت دو لاسوسياسيون سي التكوين وليشونج دانفورماسيون يعني في الماتيريال ولا في رفيق يعني في الدورات اللي درتوهم كاين رغبه تاع الناس يجوا يحبوا يفهموا سيكون سيمولاتور يحبوا يجوا عندكم يتعلموا؟ اكزاكتومون كاين بزاف ناس اللي باغيين يتعلموا لا سيمولاسيون دافيون. هذه نهار اون بارتيسيبي دون لو سالون انترناسيونال دي جي افي في وهران وين شفنا يعني في لو ستوند سيمولاسيون دو فول جاو ناس نسبه كبيره من يعني يافي ان موند امبورطون اللي جاو يتعرفوا على لا سيمولاسيون كومون سا مارش. لو كان تشوف في اليوتيوب يعني دي فيديو تاع l'association يعني تشوف il y a des gens qui donnent de l'importance à la simulation de vol.
طيب ربما هذا كان حلم ايضا زميل هارون. هارون هل ما رايك؟ يعني رانا نشوفوا اليوم اجهزه حقيقيه امامنا يمكن لاي واحد يستعملها في بيته، هكذا رفيق يستعملها في بيته ليتعلم بها ربما الطيران على محاكي. يعني ما الطيران لم يصبح حاجه يعني خياليه ولا سي اكسيسيبل ا تو الموند، نيبورت كي يقدر يتعلم يطير بطائره كبيره ولا صغيره ولا سا ديبون، ويحقق الحلم تاعو يعني في المنزل، من المنزل هو يسوق اكزاكتومون بيلوت ان افيون. فوالا تخي بيان، يعطيك الصحة سي رفيق، شكرا جزيلا على حضورك معنا اليوم. نضرب لكم موعدا مشاهدينا الكرام الأسبوع القادم في مطار هواري بومدين، أين سنتكلم على ألبسة وتقنيات بعض الطيارين في استعمال ربما آخر الصيحات في سواء في زيهم أو حتى في لا ديمارش تاعهم، المشي، طريقة مشيهم يعني أمام الملأ. شكرا جزيلا زميلي هارون. شكرا جزيلا لك أحمد، نلتقيك الأسبوع القادم إن شاء الله. شكرا لضيفك كذلك. شكرا. لا